السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات، اليوم راح نعطي لكم افكار، هو تحضيرات لعيد ميلاد ma fille، mais انا راح ندير نعطيكم des idées لاي مناسبه، خطوبه، ديروهم في اي مناسبه، عيد ميلاد، نجاح. كيفاه تعملوا هادوما tacos، mini tacos. درك راح نعطي لكم تشريو هذا. اول حاجة واش ديروا؟ تشريو يا بنات الرغيف هذا فيه 6 ب6000، الخبز السوري يقولوا له رغيف. l'essentiel تشريوه تاع الشاورما تاع التاكوس، ها هو هنا، تجبدوه وتشريو هادي cerceau هذا الصغير وتحكموا كما تلاحظوا معايا. دوك نعطيكم كيفاه تقسموا. درك انا نخبيهم هنا باه ما يبسوليش، هادوم الكعبات اللي درتهم نخبيهم باه ما يبسوليش، ونعطي لكم كيفاه الناحية هو يابس شوية. ماما، بصح طاطا كبير. بصح طاطا كبير. هاتو جوجو، تحطوا لهنا، دوروا بالموس تعملوه. ها تاع عيد ميلاد ma fille الزينة الغالية تاعي، ربي يحفظها ان شاء الله ويطول في عمرها، راح تقفل 3 سنين. زينونه هي عاقلة ma fille. دوروا هاك بال cerceau كي شغل تحكموا او ما يطيرش، بصح تعاونوا بالموس، بعد بالموس bien sûr تحطوا على حطبه ولا حاجة باش ما تفسدوش la table تاعكم كيما تلاحظوا فيا انا. بصح مش هكا موس. ها هم يا البنات. ومن بعد واش ديروا؟ ديروا الدجاج تاعكم تاع الشاورما مع la sauce وتحكموه بالمساسك. دوك نعطيلكم الطريقة من بعديك. ها تزيدوا ترصوا هكا. حنعمل لها ميني بيتزا وراح نعمل هذا ميني تاكوس ولا ميني شاورما، l'essentiel كل واحد واش يسميه. وراح نعمل لها une tarte، petite tarte simple، حاجة في الدار باك تعرفوا، كيك على الفال بركة. العبد عنده ياسر ما دارش الافراح. خليهمش يبسوا البنات directement خبيهم في ال sachet كيما قلت لكم. انا déjà الكعبة دير لكم رابعه، انا déjà درت ها ما يبسيكمش. تزيدوا تكملوا الكعبات تاعكم اللي بقاو وتدوروا هكذا، تدوروا هاك comme ça. هكا ماما. تدوروا بالموس على ال cerceau هذا البنات، مليح ياسر هذا، تسحقوا فيه كلش cerceau هذا، ديروا به ميني بيتزا. دوك نعطيلكم في تحضيراتي تاع شهر رمضان، راح نعمل بيها انا ميني بيتزا ونخبيهم في ال congélateur، ونعملوا aussi sauce tomate. من بعد مع العشية ديك كي نكرههم البوراك ندير لهم، نجبد البيتزا تاعي ونجبد sauce tomate، نزيد فوقها شوية فروماج ونزيد. جاتني شوية ناقصه بك مبقيله، ما جاتنيش ناقصه، ديك كعبه صغيرونه. en tout cas نسيو ونشوف. شفت يا جوجا، قلت لكم واش تعملوا في تحضيرات رمضان. كيما نحضروا الشربات والقارص نديروا حتى la pâte البيتزا. حضروا aussi la pâte البيتزا، l'essentiel تجي كعبه صغيرونه. وتخبيهم في.